هذا الماراثون بيطلع بيروت من جغرافيتها ومن مساحتها لأكبر مطرح بهالدنيا، لتصير بيروت مثل ما بنقول دايما ست الدنيا. هذا الماراثون اللي بيجمع اللبنانية كلياتهم بقلب لبنان بالعاصمة، عم يجمع كمان الرياضيين العالميين ببيروت، وعم يرفع اسم بيروت واسم لبنان عالميا. مش بس قلب بيروت بيكبر ببيروت ماراثون، بس قلب كل لبناني بيكبر ببيروت ماراثون، لأنه هيدا النهار الوحيد بالسنة وين كل لبناني بحط إيده بإيد زميله وبقول بدنا نركض للبنان. It brings together people from 18 different religions and attracts runners from nearly 85 countries. But we're even more proud to serve the people of this city, this country, and this entire region, as we all strive to lead healthier lives and push ourselves to victory in our own personal marathons. نحن بهاليوم بيجتمع الكل بقلب بيروت وبيركضوا بين كل قلبهم كرمال قضايا إنسانية مختلفة. قلب بيروت عم يكبر كتير بشكل فظيع، لأنه كل المناطق عم تجتمع، عم تجي من الشمال، من بيروت، من صيدا، من صور، من بعلبك، من زحلة. جمعية بيروت ماراثون تخطت النشاط الرياضي البحت وصار موضوع اجتماعي بالدرجة الأولى، بيعنينا كلنا، بيعني الجمعيات، بيعني الأفراد اللي عنا مشاكل، اللي ما عنا مشاكل. 50,000 شاب وصبية، كبير وصغير، يلي من كل مناطق لبنان ومن برات العالم، كلهم جايين على بيروت تيركضوا بشوارع بيروت، شرايين بيروت، هن اللي حيخلوا هالقلب يضل ينبض. اي وقت رح تشوفوا ناس عم تركض، عم تتحضر على اي race، او بس مجرد انه عم تركض بسبب هالنهار وهالحضاره يلي فاتت على لبنان. بس تشوف كل اللي بيحبوها موجودين بشوارعها، ما رح يتخلوا عنها لو شو ما كان الثمن. دايما بسعى انا لاحمل صوره بيروت معي بكل الانجازات اللي عملناها، واهمها اللي هي بطوله، لما تاهلنا على بطوله العالم. بالفريق المحترف يلي عنا اياه، يلي عم بيركض ليقدم احسن خدمة للعدائين بنهار الماراثون. كون حريصة انه وصل اسم لبنان بكل مسابقة بشترك فيها برات البلد. بيكبر قلب بيروت لما شارك بمسابقات خارجية وارفع اسم لبنان وانشر ثقافة بيروت بكل العالم. من خلال التجربة اللي عشناها ب 2017 أنا وربيع، وحبينا نكفيها ونطورها ونوصل أكثر عدد مكفوفين لخط الوصول. وقتا بنتحدى السرطان كلنا سوا، بيروت بيكبر قلبها فينا. وهيك بيروت العاصمة بيكبر قلبها بأول فريق لبناني عم بيرفع علم لبنان على أعلى قمة بالعالم. شو أكبر قلب عندك إياه؟ هيدا؟ كثير صغير. أكثر من هيك بكثير بكثير. هالقد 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 وهالقد وهالقد هالقد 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 لا هالقد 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 بيكبر قلب بيروت. هالقد.